السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض كفتة داوود باشا بطريقة كده جميلة وسهلة. معايا طبعا بهارات اللي هي التوابل اللي بالهنا. هنعمل بيها الكفتة النهارده. ومعايا ملح وفلفل وبهارات سبعة، ومعايا اللي هو الصويا صوص وبصلاية متوسطة مفرومة. تمام. صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ده مقدار نص كيلو من اللحمة المفرومة. هنبدأ اللي احنا نصفي البصل من المية زي ما انتوا شايفيني كده بالظبط. حطي بقى اللايك واعملي سبسكرايب للقناة، وما تنسيش قبل ما تقفلي الفيديو تعملي السبسكرايب وتفعلي زر الجرس. خلاص حطينا بقى البصل، وهنحط يعني ايه ما يعادل معلقة كبيرة كده من الصويا صوص مع الفلفل والملح والسبع بهارات. وهنحط كمان من بهارات الكفتة توابل بالهنا. تمام. عايزه اقول لكم والله فعلا التوابل دي تحفه تحفه تحفه. يعني انا جربت معاكم التندوري، وهجرب معاكم النهارده الكفته. ما شاء الله. يعني كان الطعم والريحه حكايه ما شاء الله. خلاص هنتبل اللحمه كده زي ما انتوا شايفين. هنعمل بقى ايه الخطوه التانية معايا. هنجيب مع بعض صينية ونحط فيها دقيق. هنحط ليه دقيق؟ لان احنا لازم كفتة داوود باشا لازم هتعمليها طبعا كور كده، فلازم الاول تحطيها تعمليها كفر اللي هو الدقيق ده، علشان لما هنيجي طبعا هنديها صدمة على النار. لازم تديها صدمة كده فعشان تبقى متماسكة ما تفكش معاكي وانتي بتحطيها في الصلصة. خلاص هتعملي كور زي ما انتي شايفة كده. تحاولي انك تخليهم متناسقين يعني في الحجم. تمام. هنبدأ بقى ايه يعني ايه نخلي الكفتة كلها متغلفة بالغلاف اللي هو الدقيق ده. ماشي. عايزه اقول لكم طريقه جميله جدا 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 وسهله وبسيطه. ممكن تاكليها على تاكليها بمكرونه، او ممكن تعملي الخطوه دي وتعملي صينيه بطاطس. واول ما تبدا البطاطس تاخد نص سويه كده تبداي تنزلي فيها الايه الكفته. بس انا النهارده هعمل جنبها مكرونه اسباجيتي. هاتي بقى ايه حله كده على النار. وهنعمل بقى الخطوة التانية بتاعتنا، خطوة سهلة برضو بسيطة ما فيهاش اي يعني افتكاسة خالص. هتحطي معلقة سمنة كده حلوة، وهنحط برضو معاها شوية من الزيت. صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. هننزل بقى اول ما الزيت بتاعك يسخن هننزل بالكور الكفتة بتاعتنا. ماشي. تمام زي ما انتوا شايفين كده. خلاص بعد بقى ما حطيناها تبدأي بالراحة خالص او تهزي كده الحلة معاكي كده، علشان الكفتة بتاعتك تبدأ اللي هي هتتحمر معاكي كده تاخد بس يعني ايه لون بسيط كده خالص يعني. تمام.
بعد بقى ما ايه ما اديناها التحميره البسيطه دي كده بس تاخد لون كده، هتبداي ايه تشيليها كده في طبق عندك. ماشي. وتكوني بقى ايه مجهزه بصل، يعني حوالي بصلايه برضو متوسطه كده، تكون مفرومه كده كويس قوي في نفس الحله اللي انتي اديتي الصدمه بتاعت الكفته فيها. هتنزلي بالبصل زي ما قلت لكم، مقدار بصلايه متوسطه مفرومه. تمام كده يا حبايبي. هي دوبك بس ايه هنديها التشويحه البسيطه دي كده، تدبل بس كده ايه دبلان بسيط. ونكون طبعا مجهزين طماطم، يعني مقدار نص كيلو طماطم كده. خلاص. وكمان هنحط كيس صلصة علشان الصوص بتاع يعني الصوص بتاع الكفتة يبقى تقيل وحلو. هنبهر بقى ايه شوية فلفل على شوية من بهارات السبعة. ماشي. وكمان هنحط بقى طبعا الملح. خلاص يا حبايبي، بعد بقى ما احنا عملنا الخطوة دي، احنا مش هنحط الكفتة الوقت طبعا. اول ما الصلصة بتاعتنا تبدأ اللي هي تتسبك هننزل فيها الكفتة بأمر الله.